رحلتنا بجزيرة بورنيو ما زالت متواصلة. بعد ما شفنا أغرب القبائل اللي عاشت وسط الغابات المطيرة، هذه المرة سافرنا لأبعد قرية في هذه الجزيرة حتى نشوف ونتعرف على ناس غير عاديين، لأنهم اختاروا يعيشوا بطريقة غير عادية. اوكي خوتي، احنا سافرنا كل هذه المسافة علاش؟ واليوم في سلسلة استكشاف المجهول جينا نستكشفوا شعب الباجاو. وصلنا عند قبائل الباجاو. سافرنا كل هذه المسافة علاش؟ 3 طيارات وساعتين بالسيارة باش نوصلوا لمدينة سيمبورنا في أقصى شمال جزيرة بورنيو. وصلنا عند قبائل الباجاو، وهذه هي القرية تاعهم، أكبر قرية عائمة في العالم. تخيلوا، أكبر قرية عائمة في العالم. وصلنا للقرية تاعهم وانا رايحين ندخلوا لهذه القرية باش نستكشفوها مع بعض. شوفوا كيفاش دايرة. الناس اللي قرروا يعيشوا فوق الماء، يعيشوا في البحر. تخيلوا، خلاو الأرض وجاو باش يعيشوا فوق الماء، في البحر ولا في المحيط تقدر تقول. مرحبا بكم عند قبائل الباجاو ولا غجر البحر كما يسموه. السلام عليكم. الو. السلام عليكم. How are you? Apa kabar? Okay. Assalamu alaikum. My name is Ibrahim. Yes. Assalamu alaikum. Hello. MashaAllah. All this Bajau. All Bajau. Quran. Yes, Quran. Yes. Yeah. They study Quran. Yes. شوف الأطفال تاعهم قاعدين يقرأوا في القرآن ما شاء الله. All Muslim here. All Muslim. Yes, this is all Muslim. All Muslim area. Yes. ما شاء الله. Muslim, everyone. Everyone is Yes. Muslim here. هكذا استقبلونا شعب الباجاو ولا قبائل الباجاو بهذه الطريقة هذه. خليني نعطيكم معلومات على قبائل الباجاو. الحقيقة العرق هذا ولا الشعب هذا أصلهم من أندونيسيا، والعدد تاعهم هنا في ماليزيا تقريبا 450 ألف. والشعب هذا ولا العرق هذا منتشرين ما بين الجزر تاع فيليبين والبورنيو والجزر تاع أندونيسيا. نخاف نغلط تكون آخر غلطة تاعي هنا. وين طيح يا معلم؟ طيح هنا في هذا الماء، بصح ماشي أي ماء عادي، هذا الماء تاع المجاري أكرمكم الله، الماء تاع الطويلات تاعهم. هذا هو الطويلات تاعهم. تخيلوا المراحيض تاعهم مباشرة تطيح في الماء هنا. والله يستر. شوف هذه المعيشة تاعهم، عايشين كيما هكذا. يقول لك العدد تاعهم تقريبا حوالي مليون شخص عايشين بهذه الطريقة بعرق الباجاو، ومقسمين بين اندونيسيا، الجزر تاع اندونيسيا والجزر تاع الفلبين وجزيره بورنيو. وهنا في جزيره بورنيو كاين حوالي 450 الف شخص عايشين هنا في هذا الحي هذا. تخيلوا في هذا الحي، اكبر حي مائي موجود في العالم هذا هو هنا في جزيره بورنيو، شعب الباجاو. وهذو هما قبائل الباجاو كما تشوفون. شوفوا حتى الاشكال تاعهم يشبهوا الفلبينيين وشويه بين اندونيسيا، هو الاصل تاعهم من جزر اندونيسيا. ويقول لك الحكايه تاع قبائل الباجاو بدات من واحد القبيله كان عندهم ملك، وهذا الملك فقد البنت تاعه في البحر ابتلع البنت تاعه، فامر الشعب تاعه قال لهم لازم تروحوا تجيبوا لي بنتي. فعندما راحوا خرجوا للبحر وقعدوا يحوسوا على بنته ما لقاوهاش، فخافوا من الملك تاعهم وخافوا يرجعوا لعنده. على هذيك
قرروا باش يقعدوا في البحر ما يرجعوش. ومن ثم بدات قصه تاع الباجاو من قبل آلاف السنين لحد اليوم. كما راكم تشوفوا مازال محافظين على الثقافه اللي كانوا عايشين بها الاسلاف تاعهم. هادو هنا اللي عايشين قراب المدينه عندهم الاناره، عندهم الالكتريسيتي، عندهم الكهرباء، عندهم حتى الشبكه تاع الهاتف. ولكن هادوك الناس اللي عايشين بعيد على المدينه ما عندهم ولا كهرباء ولا حاجه. الصغار تاعهم قاعد دوروا بيها، شوفوا كانوا قاعدين يتبعوا فيها. راهم في 20 دقيقة تقريبا انا نتمشى وهم يتمشوا من ورايا. شوف ما خلونيش نكمل الفلوق. شفتوا حتى الاسواق تاعهم، حتى الاسواق تاعهم دايرينها في القوارب هكذا يبيعوا ويشريوا. حياتهم من البحر، يصيدوا السمك ويبيعوا السمك وياكلوا السمك. كل شيء من السمك، كل شيء من البحر. شوف كل شيء من البحر. وعندهم كاع المستلزمات اللي يحتاجوها، الملابس، مواد اساسيه، كل شيء عندهم هنا، كل شيء عندهم في الحي تاعهم. يجيبوا يروحوا للمدينه ويجيبوا في القوارب ويجيبوا هنا المدينه تاعهم ولا القريه العائمه هذه ويبيعوا عادي. تخيلوا كاين ناس من هذا الباجاو، من قبيله الباجاو، قرروا باش يقعدوا عايشين في قوارب كيما هادو. شوفوا هادو هنا قوارب هي البيت تاعهم. الو كان اي جو؟ قلت لهم خلوني نطلع لعندكم. اوكي اوكي برادر ثانك يو. Thank you so much. How are you? This is house. This is home. This is makan. Sleep here, live here. شوفوا كاين ناس من قبائل الباجاو هادو قرروا باش يقعدوا عايشين في القوارب تاعهم. شوفوا هاد القارب عباره على بيت تاعهم، هنا يرقدوا وهنا يطيبوا كيما راكم تشوفوا. هذه هي المعيشه تاعهم. القارب هو البيت تاعهم، هو المسكن تاعهم اللي عايشين. كاين عائله تسكن هنا، تخيلوا. All good? Your family, all family here? Okay. Thank you so much. Thank you. شوفوا هنا جايبين الماء تاعهم، كل شيء عندهم، اي حاجه يستحقوها هنا في القارب هذا. كل شيء اللي يستحقوه عندهم هنا في القارب. يعني تقدر تقول بيت متنقل، في اي مكان يبغي يروح له يروح بالقارب تاعه. اوكي ثانك يو ثانك يو سو ماتش. الناس هذو اللي عايشين في القوارب يقول لك تقريبا ما كانوش يعرفوا البيع والشراء، كانوا يعرفوا التبادل. يعني يجيبوا السمك اللي صيدوه ويتبادلوا مع هاد الناس هنا اللي ساكنين هنا في هذه القريه هذه، يتبادلوا معاهم المواد الغذائيه اللي يحتاجوها والماء. سلام. يحتاجوا الماء والمواد الغذائيه فيتبادلوا، يعطوهم السمك ويعطوهم المواد الغذائيه والماء اللي يحتاجوه في الحياه اليوميه تاعهم. على هذيك حتى من بعد عاد ما شويه اندمجوا مع المجتمع، باش عاد ولاو يعرفوا الاموال ولاو يعرفوا الاوراق النقديه وكيفاش يتعاملوا بها. شوفوا قاعد نتمشى من مكان لمكان، ندخل وما على باليش وين راني بدات، ما عرفتش وين كيفاش راني رايح نخرج منه. دخلت في الوسط، تخيلوا دخلت في الوسط، راني في وسط قبائل الباجاو، اكبر قريه عائمه في العالم. عندي 4 ساعات تقريبا وانا ندور هنا، مازال ما عرفتش الخرجه منين. شوف هذه المعيشه تاعهم. القارب حاجه ضروريه،
وكلهم اي واحد فيهم يعرف السباحه، اي واحد فيهم. شوفوا حتى الصغار تاعهم قاعدين يعوموا هنا ولا يتعلموا السباحه هنا في هذا الماء الملوث هذا. ما عادي عندهم تقريبا، تقدر تقول عادي بالنسبه لهم. شوفوا وين راني قاعد نتمشى باش نصور لكم هذا الفيديو، ودرجه الحراره هنا اليوم الله اعلم اكثر من 40. المشكله اذا كان طحت هنا ما نعرفش حتى نعوم. شوف اطفال تاعهم يتعلموا السباحه هنا في هذا المكان هذا، في وسط هذا الماء الملوث هذا. ما عرفتش منين نخرج. الو الناس قاعدين مصدومين، كيفاش هذا جا حتى لهنا، كيفاش قاعد داخل حتى لهنا بالكاميرا تاعه. نظن انا اول اجنبي جيت عندهم لهنا وقاعد نصور هنا في الحي هذا. Cameraman, this cameraman. اوكي باي باي. اوكي من بعد ما شفنا قبائل الباجاو اللي عايشين قدام المدينه، رايحين نشوفوا قبائل الباجاو اللي عايشين في البحر، اللي لحد الان مازال محافظين على النمط تاع العيش تاعهم كما كان في القديم. اوكي رايحين نستكشفوا قبائل الباجاو الحقيقيين. هكذا تطلع يا معلم. اوكي هلو. شوفوا هنا من موراهم كاين جزيرة، تخيلوا ما بناوش فيها وجاو يبنيو هنا في وسط البحر. تخيلوا في وسط البحر. يقول لك الشعب هذا طبيعته البحر، طبيعته يسكن في البحر. علاش يسموهم غجر البحر؟ By water from the city. She do what? By water. Water, drinking water. Yeah. So they buy the drinking water from the city. Yeah. And how they bring it here? There's boat. Oh, there is a boat. There is. Oh, so the boat bring the drinking water from the city, and they fill it in the tank Yeah, in the tank. to drink and cook and. 20 ringgit for one tank. الماء باش يشربوا وباش يطيبوا يطبخوا يجيبوه في القارب. القارب هذا يجيبه من المدينه، يجيبها لهم من المدينه ويجيبوه هنا يعمروا فيها الخزانات. هذا الخزان واحد حوالي 20 رينجت اللي هي 4 يورو، 4 يورو للخزان. اوكي شوف شوف البيوت تاعهم عاديه بزاف، ما فيه ولا حاجه، ما فيه ولا حاجه. بيت من الخشب، مصنوع من الخشب. وشوف هذوما الطرقات تاعهم كيما هكذا عادي جدا. عايشين هنا تقدر تقول عندهم الشبكه تاع الهاتف، ولكن ما عندهمش، مانيش عارف اذا كان عندهم. Is there electricity here? Is there electricity? Electricity. No electricity. ما عندهمش Generator. only generator. اوكي شوف يقول لك ما عندهمش كهرباء هنا. الحكومه ما تقدرش توصل لهم الكهرباء لهذه المناطق المعزوله. هنا في وسط البحر، تخيلوا في وسط المحيط. هذا احنا في وسط المحيط. الحكومه ما تقدرش توصل لهم الكهرباء هنا، على هذيك عندهم الجينيريتور. والماء تاع الشرب كما شفتوا يجيبوا لهم من المدينه. تخيلوا يجيبوا من المدينه حتى لهنا بالقوارب. Learn Quran. Yeah. Oh, so the kids learn the Quran in the masjid. Yeah, in the masjid. Can we go there? Maybe I teach you. Do what? You teach you. Okay. شوف في وسط المحيط. تخيلوا في وسط المحيط. الحكومة ما قدرتش يعني تدمجهم. كاين اللي اندمجوا
كاين اللي اندمجوا في المجتمع وقربوا بزاف على المدينه كما اللي شفتوا القبائل الاولى اللي شفناها، ولكن هادو الحكومه ما قدرتش تدمجهم في المجتمع، ما قدرتش. هادو مفضلين، هذه قال لك هذه هي الحياه تاعنا، هذه هي المعيشه تاعنا. احنا هذه هي المعيشه تاعنا، عايشين هنا في هذا المكان. شوفوا الاطفال من مورايا. هيك ابونا السلام عليكم. اطفال هذو من مورايا رايحين للمسجد باش يتعلموا القران. شوف السلام عليكم. شوف ان شاء الله جايين قاعد يتعلموا قران. هذا هو المسجد تاعهم، هذا هو المسجد تاعهم، مسجد فوق الماء. هلو. هذا هو المسجد تاعهم، جايين يتعلموا القرآن. يقول لك معظم قبائل الباجاو اللي عايشين هنا تقريبا تقدر تقول ما عندهمش وثائق رسمية، عايشين هكذا، هما مفضلين يعيشوا هكذا. يعني يخافوا حتى باش يروحوا يسجلوا نفوسهم عندما يزاد عندهم طفل جديد، يخافوا حتى باش يروحوا للإدارة باش يسجلوا الأطفال تاعهم. على هذيك تلقاهم بزاف ناس منهم عايشين هكذا. قبائل باجاو عايشين هكذا متفرقين في وسط البحر. تخيلوا في وسط البحر تلقاو في كل مكان تلقاو هكذا دايرين أحياء صغيرة ولا تجمعات صغيرة. اوكي alright. يقول لك السبب الرئيسي اللي خلاهم يقعدوا عايشين هنا فوق البحر هكذا بطريقة عشوائية هي انهم سبب واحد. يقول لك هما ماشي مضطرين باش يدفعوا اي ضرائب للحكومة ولا اي حاجة، ولا يستأجروا الارض ولا باش يشريوا الارض. يجي هنا فوق البحر يجيب شوية حطب كيما هكذا ويبنيوا المساكن والبيوت تاعهم عادي، يعني ماشي مضطر باش يدفع الحكومة حتى حاجة. هذا هو السبب الرئيسي اللي خلاهم يقعدوا عايشين هكذا بهذه الطريقة هذه فوق الماء فوق البحر. ربي هذا ما راش عاجبني، انا هذا ما راش عاجبني. دينا برايفت تور ورايحين على شوفوا جزيرة صغيرة ويقدروا نلقاو القبائل تاع الباجاو اللي عايشين منعزلين تقريبا على القبائل هذو اللي شفناهم هنا اللي عايشين قراب على المدينة. رايحين نسوقوا 2 سوايع باش نوصلوا لعندهم. على هذيك ديت برايفت بوت. هذه القرية اللي كنا نتجولوا فيها الصباح. كامبونغ الو. اوكي خوتي احنا وصلنا عند قبائل الباجاو الحقيقيين. يس هادو هما اكثر القبائل اللي منعزلين. احنا الان في وسط المحيط، مشينا تقريبا واحد الساعتين، شوفوا ساعتين باش وصلنا لعندهم. احنا في وسط المحيط هكذا، احنا بعيد على القبائل اللي رحنا عندهم الاولى. هادو تقدر تقول منعزلين تماما، ما عندهمش اي احتكاك بالمدينه، ما عندهمش اي احتكاك بالمدينه. عايشين حياتهم هكذا فوق الماء، شوف في كل بلاصه عايشين هكذا في وسط الماء. تخيلوا في وسط الماء، في وسط المحيط. هذه هي حياتهم. Hello, how are you? Good? Oh good? Hi. احنا في وسط اكثر قبائل الباجاوين انعزال في العالم. شوفوا في وسط المحيط، هذه المباني تاعهم هكذا ساكنين يا معلم. شوف This is مسجد. قال لي هذا مسجد. شوفوا كيفاش داير مسجد تاعهم. شوف تقريبا انا كلهم مسلمين. هلو شوف هذه المعيشه تاعهم، هذه البيوت تاعهم جاي منعزلين تماما. Hello, how are you? شوف القوارب تاعهم شحال شابين. شوف القوارب تاعهم شحال شابين. هلو
قاعدين نتجولوا في وسط اكبر قريه مائيه في العالم. شوفوا وصلنا عند قبيله واحده اخرى. شوفوا بانين وحدهم دايرين هنا الحي تاعهم. كل واحد وين ما بغى يبني عادي، ما كاش مشكل، ما عندهمش مشكل. شوف المشحه صافي، شوفوا المشحه صافي. شوف الناس قاعده تتمشى في وسط عادي. It's not too much deep, right? كاين مسجد اخر في كل قريه مائيه عندهم مسجد تاعهم خاص بهم. الوصول هنا خوتي ما كانش بالامر السهل كما شفتوا، 3 طيارات، ساعتين بالطريق وبرايفت بوت باش وصلنا واستكشفنا اكثر شعب انعزال في العالم، شعب الباجاو ولا غجر البحر كما يسميوهم، غجر البحر. ما تنساش تشتركوا في قناتي، ماكش مشتركين، ما تنساش تعطونا لايك.